السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا هيونداي فولستر، هنركب فيها الصباية النكماشي 1200 واط. ده شكل الصباية اهي، هيونداي فولستر. العربية دي 3 باب اهي. طبعا احنا بناخد الكهرباء سلك حجازي، ده سلك حجازي 3 مللي، هناخده من البطارية لغاية ورا اهو زي ما انتم شايفين اهو. بصوا معدي ازاي، معدي في العتب، وتبعده خالص عن اي دوس بالرجل علشان خاطر ما يتهرس. تمام. وهنركب الكابل دوت، كان قديم الكابل الادريان ده. طبعا الكابل ده زي ما قلت لكم تركب معاك في اي عربيه تاني، لانه عملي وبيستحمل. هو غالي بس عملي وبيستحمل، يعمل له حوالي 150 جنيه. كابل الادريان الارسي 7 متر اهو. فالكلام من عربيه تاني وهركبه في العربيه دي اهو. وهنا الطابلو اهو، ده شكل الطابلو. هنبتدي بص اعمل لك فتحه ازاي عشان خاطر تطلع بيها الوش. تمام. هنطلع كده الوش عشان خاطر نفك الكاسيت ده، الفريم بالهوايات بالتكييف. هنفك فيش التكييف زي ما انتم شايفين اهو. هنفك التكييف الفيش، وبعد كده هنفك الكاسيت اهو كده. دي طلعت معانا خلاص. نرجعها ورا بقى عشان نعرف نفك الكاسيت. وفي نفس الوقت دايما الفبر تخليه يبعد عنك وانت شغال، عشان ممكن وانت شغال ممكن تنسى وتروح كاسر الفبراية. بصوا شكل المسامير بقى فين، من تحت اهي. مسامير شكلها من تحت اهي، وفي الجناب فوق. هنفك ال4 مسامير كده. احنا بنفك واحد، وادي التاني اهو بيتفك. يبقى طلعنا الفبراية الاول، وبعد كده حشنا فيش التكييف، وبعد كده هنبتدي نفك ال4 مسامير. كاسة مربوط ب4 مسامير، 2 من تحت و2 في الجناب، واحد على اليمين واحد على الشمال. ده اخر مسمار هنفكه اهو. طبعا احنا بناخد من الكاسيت من ورا وصلة الارسي. طبعا الكاسيت ده مفيهوش ارسي، فبنجيب زي ما قلنا قبل كده، بنجيب الار-دي ونوصله على سلوك السماعات عشان يديني خارج ارسي، ونوصل فيها الارسي. والباور انتنا بتاعت البازوكا بناخدها مع الكونتاك بتاعت العربية. حبيت تعمل مفتاح تقفل وتفتح منه الصباية براحتك، لكن احنا كده كده بنعملها مع كونتاك، عشان حتى لو نسيت بتقفل الكونتاك وكل حاجة بتقفل معاك. عايز تعمل مفتاح اعمل براحتك، مفتاح تقفل وتفتح براحتك في وقت. تمام. انا بستخدم مفتاح صغنطط خالص عشان ما بيش باين، عشان العربيات دي شكلها جديد، فما ينفعش يبقى في حاجة خارجية منظرها بايخ اهو. دي وصلة الفلاشة ما كانتش شغالة في الكاسيت، احنا ركبناها كانت فاصلة اساسا طالعة، والحتة بتاعة الفلاشة بردك تحت كانت بايظة، ظبطناها برضو اهو. كده احنا بنوصل في الصباية الكهرباء والارضي والباور انتنا. ده الارضي، ده كهرباء وارضي وباور انتنا زي ما انتم شايفين اهو. توصل وتركب الكابل بتاع الكهرباء لجوه حلو عشان ما يلمسش في السوكت اللي جنبه. نركز في الحاجات دي عشان الحاجات دي مهمة. وادي الارسيه اهو
هنركبه في الصباية برضو. هنركب الكابل او جاكيت الارسي موجب وسالب، الكابل الاحمر مع الاحمر والابيض مع الابيض. وفي فردة كده طالعة من الارسي دي بناخدها باور انتنا. اهي كده اشتغلت الصباية، كهرباء وارضي وباور انتنا وصلت الصب. تمام. هتخلي طبعا في مفتاح من ورا بيديك بيز وصوت وبيز بس، احنا هنخليها بيز بس اللي هو اللي بي اف، وفي مفتاحين، واحد تعليق وتوطية والتاني نقاء بيز. طبعا هتخلي النقاء على الاخر وهتخلي الصوت عالي على الاخر، وانت تعلي وتوطي من الصباية من الكاسيت عندك قدام البيز براحتك، على اساس حاجات تبقى ثابتة وظبط ثابت في الصباية، وانت تظبط من قدام في الكاسيت. كده احنا وصلنا ورا خلاص. كده نقفل، نرجع كل حاجة زي ما كانت. وقريب ان شاء الله هنحش الاستند ده وهنعمل استند كامل للسماعات خلفي. في هيونداي فيلستر. اهي كده احنا خلصنا ورا. نخش بقى على الكاسيت قدام اهو. احنا كده بصوا مركبين اللي زي الارضي اهو، الارضي راكب، ناقص بقى نوصله على الفيش. كده احنا وصلناه على الفيش اهي، بياخد من سلوك السماعات وفيشة الفلاشة اللي كانت فاصلة ركبناها، كانت فاصلة ما كانت شغالة الفلاشة في العربية، وصلناها برضو وظبطناها. والسوكت بتاع الفلاشة في الكونسولة تحت، كنت تيجي تحط الفلاشة السوكت كله يخش لجوه، برضك ظبطناه وعملناه من جوه بالحام. طبعا مش باين اللحام عشان يبقى الشغل مظبوط. وادي الشكل اهو النهائي اهو. احنا كده خلصنا. كده احنا بنقفل الكاسيت ونرجع كل حاجة زي ما كانت. كده احنا بنقفل اهو الاربع مسامير، بنرجع كل حاجة زي ما كانت. طبعا ان شاء الله هنسمعكم الصوت بعد ما نخلص. ولازم تعمل تيست قبل ما تقفل عشان ما ترجعش تفك تاني، لازم تعمل تيست على الصوت قبل ما تقفل اهو. ده المسمار الاخير او الرابع، مكانه صعب شوية بس اهو بنربطه اهو. كده كله اتقفل تمام. ادي الهوايات اخر فبراية، مركب فيش التكييف. ما تنساش اي حاجة عشان ما ترجعش تفك تاني. وادي الفبراية بتركب زي ما كانت، ما فيهاش اي خربوش ولا اي تعليمة من المفك، لان انا بستعمل طبعا فبر بفك بيه عشان ما يعورش الطابلوه. وقبل كده قلت لكم على موضوع الفبر ده اهو. تمام. نركب بقى كل حاجة زي ما كانت. نبتدي بقى نشوف حاجة نسمعكم عليها الصوت بعد ما خلصنا اهو. طبعا بنطمن على التكييف وكل حاجة شغالة تمام مع التقفيل، لان الحاجات طبعا اتفكت، فلازم تبص على الحاجة بعد ما اتفكت رجعت زي ما كانت ولا لا. شغل فيديو بعد
وبعد ما ركبنا الصبايه النكماشي ال 1200 واط، معانا صاحب العربيه استاذ محمد جلال. استاذ محمد، الله ينور يا صنادي. ايه رايك في الصبايه بعد ما ركبت؟ لا ما شاء الله شغل جامد جدا، غير الطعم الصوت في العربيه طبعا خالص اختلف جدا خالص. تمام يعني الشغل تمام يا باشا، تسلم. مبروك عليك. الله يبارك فيك يا عم محمد، تسلم ايديك حبيبي يا باشا. ودي كانت الصبايه النكماشي 1200 واط في هيونداي فيلستر.